تعالوا يا جمهور العالمي، طبعا اليوم راح يكون اقوى فيديو بكل فيديوهات احمد العالمي. شنو هو راح يكون الفيديو وشنو توقعاتكم راح يكون بهذا الفيديو؟ اليوم جايب لكم شيء يختلف جدا، يختلف جدا عن كل الفيديوهات اللي انا اسويها. توقعاتكم شنو بداخل هذا؟ عسل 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 عسل، اكتبوا لنا بالتعليقات. يلا بسم الله وعلى بركة الله، صلوا على الحبيب محمد وشقونا بلايكات، لان هذه اكله ما تتعوض، وشيء بداخل هذا السليفون يا ابويا. انا جاي افتحها، توقعوا شنو بداخله واكتبوا لنا بالله عليكم، لا احد يقدم الفيديو حتى تعرف وتستلذ. قد ما اكله ثمينة واكله غريبة، شوف شلون مخلي بيها سليفون. يا يما يا يما يا يما، اكو بابا شنو؟ شوفوا لي باباتي، شوفوا لي. بسم الله. جرعة جرعة غالب، جرعة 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 يما، جرعة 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 جرعة. الله، شفتوا بعد؟ لو ما شفتوا شيء بعد، شفتوا بعد؟ لو ما شفتوا شيء بعد، ما شفتوا شيء بعد. يلا كتبتوا لنا بالتعليقات؟ اكيد لا، ولا حد يعرف اصلا شنو هاي الاكلة. يا يما شوفوا الدونات، قرع جبلي، بس داخل القرعة شنو؟ هم ما حد يعرف، هم ما حد يعرف شنو داخل هذه القرعة. هم جيب لي السليفون بابا، جيب لي السليفون، جيب لي السليفون اغاتي انت. دقيقة. يما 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 يما، داخل هاي شنو؟ داخل هاي شنو؟ ابويا انت. بسم الله. كافي، نقسمها من النص. بسم الله بسم الله. يما يما، شوفوا لي باباتي، شوفوا لي، شوفوا لي حبايبي انتم، شوفوا لي كبسة بداخل هذه القرعة الجبلية، كبسة والله اشتهيتها اليوم وقلت لازم اسويها. يا يما شنو هذا الجمال، شنو هذا الجمال باباتي. خليها تبرد شوية وندخل جو. بردناها يا عيني، بردناها. طبعا ويا الكبسه دائما اجيب لي كاسه طرش مدبس واجيب وياها التفاحة بس. يلا بسم الله، صليت على الحبيب محمد وال محمد حتى نستمتع بالفيديو سويه. يلا بسم الله، نشوف الطعمه من داخل قرع الجبل. هاي شنو؟ حتى طعم الدجاج مغير. الله، والله جميل. طيب صاير والله ما كنت بهاي متوقع تطلع هيك نتيجة طيبة. شوفوا اللي جاي يشيل كرك ويتمن. يا عيني عندهم بصرة. بابات شو مسوي بحسوني انت ما تقول لي. اللي كنت في الحار. يا يما يا يما، لا تصفن بدنياك. مضبوط. هذا صورنا. طيب، صار دجاج داخل هذا. بقلاوة. تعرفون ثاني شيء ايش قد احب الحلاوة مال هذا؟ بتركيا كانوا يسووها جنن. حارة متبرد بسوالف. هاك غالب اتنكنك بهذه، تفتح حلقك والله تنكنك بيها على كيفك. هذا شوفوا لي والله شي يجنن، شي يجنن. فلفل حار. يا عيني شلون صايرة، يا عيني شلون صايرة، يا عيني. يعني التعب تتعب على هذه حلال، هيك تدوخ نفسك على اساس تحفر داخلها خوش، بس النتيجة تطلع جنب. هاي غالب، تعرفون غالب ولا حكمت، دائما لازم المصور ياكل من الحصة. فتحياتنا لكم وربي يحفظكم. لسانكم يا رب. دائما اغير من الاكلات، اسوي مثل حتى لو تشريب مال مدري شنو اسوي بداخل هاي القرعة الجبلية، تطلع تجنن. اموت عليكم يا احلى واجمل جمهور بالدنيا. اذا عجبكم المقطع لا تنسون بال like، اشتراك، تفعيل زر الجرس. bye.